بنات، واش كاين شي حل من هذا الشيء؟ شوفوا وجهي كيولد الحب حق، ما شاء الله تبارك الرحمن، سكن مزيان، غير هي العرق، حرارة موت الصهد. ايوا وعراقيت ومسحت المرة الاولانية ومسحت المرة الثانيه، ودابا شعري من هنا صافي بدا كي حرارة حراره، ما يمكنش. عاد انا كنعرق من وجهي. ايوا ديري، شوفوا، لا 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 لا، انت over over. شو وجهي دخلت لي مخي، وجهي كيب. شوفوا شحال من مرة عملت لكم مقدمه الفيديو وانا كنمسح العرق وكنعاود عاود كنعاود وكنقلب فين غتكون الاضاءه. في الاخر شوفوا فين طلعت فوق fauteuil باش نعدل لكم المقدمة على حسب الاضاءه. anyways، نعاودو داخله من الاول، بلاتي بلاتي. hi البنات، كيف نتوما؟ مزيانين؟ بخير؟ كلشي وهذا؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتفرجوا في هذا ال vlog هذا. اليوم غادي نمشيو للصاونا، وهذه هي اول مرة غادي نمشي لهنايا صراحة في الشينوا، so قررت انني نعمل هذا ال vlog هذا ونديكم معايا دوزو النهار ديالنا. باش اخوك شي حاجه، صافي استلف خاطر نعاود المقدمه، نسيت. يدي كحلين، شوفوا شي فيهم. بالنسبة لل outfit ديالي، عملت هاد التيشيرت هادي مع سروال واسع مع صنداله مع تشابو. السكيبك ديالي هزيت فيه داكشي اللي غادي نحتاج كامل، ودابا غادي نخرجوا نشبروا الطريق لان خصنا ساعة ديال الطريق. ساعه، عندنا ساعة ديال الطريق عاد كنقدروا نوصلوا. قررنا اننا نمشيو شحال هادي، ولكن هاد الايام اللي فاتوا كنت مشغولة على داكشي. اليوم قلنا غادي نمشيو، اصلا باقي لي شي بزاف باش نرجع فحالي المغرب، so let's go. عرفتو، قلت لا كوثر والله ما نتمشى، صافي غنشبروا موتور. ديك الساعة قالت لي لا صافي اذا لقينا، حيت حنا ديما ما كنلقاوهش الصراحه، فيما كنخرجوا ما كنلقاوش شي موتور، ولكن دابا كاين، لقينا واحد، الله على زهر. دابا غيشوف لي وجهي. هذاك الشاشيه اللي كنت لابسه ديالها هي وديالي انا واقيلا نسيتها في Global Center العيله، حيت عاودنا عمنا المرة الثانيه. نسيتها، عيت نقلب عليها في الدار. نسيتها. اري اري لبسها. يلا نمشي. غنمشيو غنعيشو حياة جديدة، شعرك ديالي واو قدامي الضحكة ديالك كتسيمو، يعني بالنسبة العالم غير انا وياك. ما صحابليش، صدمتيني، كانت على سبه. المهم بلاش بلا ما نعمل اغنية ودابا copyright، اللهم نغني. على السلامه. شحال؟ 2 دقائق لا ماشي تقريبا، 2 دقائق و9 ثواني وصلنا. ها هو المترو، نزلنا من المترو الاول وبدلنا الثاني ونزلنا من الثاني، ودابا غادي نركبوا في الثالث. عندنا station وحده وغادي ننزلوا. المهم شي ساعة هذا الطريق، يعني الا دقدقنا او غادي نشوفوا. الحبة كتحرقني من الحبوبه حتى هنايا راهي. ما قلت لكم شي ساعة هذا الطريق وصافي حنا عليه نوصلوا ان شاء الله. هذا الاخراني بنات. في شينوا اذا ركبتوا في ما اقول اذا ركبتوا، اذا بغيتوا تطلعوا في هاد الدروج هادو، كيشبروا واحد الاتجاه وكيخليو هذا الاتجاه هذا خاوي للناس اللي مزروبين، يعني الناس اللي كيبغيو يتمشاو. اذا كنتي بغيتي توقف وتسنى توصل، وقف من هنا، واذا كنت تطلع بالزربه طلع بحالك من هنا. وانا خرجت من هنايا باش نصور لكم. خرجنا من المترو، شوفوا الجو كيفاش عامل، مغيم بحال صافي دابا غطيح شي دقه شتا، بحال عندنا مده برد وحنايا عندنا الحراره. كتسمعوا؟ انا كتنقط عليا، بدات كطيح رقيقه، سمعوا الرعده، تبارك الله. المهم وصلنا، لقيتونا كنتبعوا map على رجلنا. 3 دقائق، راه المترو يلا خرجنا، 3 دقائق ونوصلوا له. هو hôtel فيه ديك الحمام، حمام، sauna، spa، فيه كلشي. صافي. في الداخلة هنايا حاطين لكم الاثمنه، التوقيت، المساج اذا بغيتو مساج ديال الرجلين. صافي دابا غادي نقطعوا التيكيات ديالنا حيت باقي ما قطعناهمش، وصافي طلبوا منا حيت حنا اجانب، طلبوا منا الباسبورات ديالنا، وصافي دابا ندخلوا. voilà. 你咸。这里，这里。بقيت جالسين كنتسناو. كيف ما شفتوا، عطانا الصندالات بدلنا ديالنا، وبالنوبه كيدخلوا جوج بجوج، كيدخلوا كيبدلوا واقيلا، حيت دخلوا واحد جوجه وخرجوا جوج لابسين عليهم. صافي، كيدوزو من ال réception، وقيلا كيخلصوا ولا ما عرفتش كيعملوا. المهم تجينا بعدين عاد نفهم، ولكن حنايا لحد الان باقي جالسين هنايا. غير صحاب الوطن. كنتسناو يعيطوا لنا. قلت لي نخلص، قال لي لا، حتى لداخل. هادو كاين واقيلا شي réception. لا، حيتاش خرجوا جوج لابسين ديك اللباس ديال وقيلا لوطيل. المهم حنا جالسين كنتسناو النوبة ديالنا. تكتشفوا معانا. كنكتشفوا. شوفوا ال sac ديالي، ميريندينا كطلع لكم. الصيف شنو باختصار، جالسين شوية تبدا طاقة الشتا. كيعجبني الجو داك، كيحمقني. شتو هذه بوحده بوحده بنينه على 60,000 وجبة في الشينوا، واعره. شو هذا؟ شنو اللون لبس؟ شو شو اه 现在立刻，现在就可以。 ما 为什么你们这里做一下？你们鞋这个放上去。 قلتها لك عرفت وقلتها لك، حيت هما من عطاونا الصبابط قال لك تقدر تمشي تبدل، وهي قالت لي لا، قالنا جلسوا تسناو. كنحاول نصور لكم بالتخبيه هنايا بلاصة ديال التبدال، عرفتوا، واعرة بزاف. ممنوع الكاميرا هنايا لان النساء vraiment كيكونوا عريانين. الشينوا ماشي بحال في المغرب، لا حشومه وخليك بالملابس الداخلية والى اخره، لا، هنايا كيتعراو كاملين. so هنايا كاين بلايص ديال التلباس، الخزانات اللي تحطوا فيهم حويجاتكم. غنحمل الكاميرا لانه كاينين النساء عريانين، غنحاول نبين لكم شويه. شوفوا، كاين هنا فين كيدوشوا وتمايا الدوجه، هنا فين كيعوموا وتمايا الدوجه. الحمد لله ما كاين حتى شي وحده تما، حيت دابا داخل عامر، كاينين النساء كيعوموا vraiment عريانين، ما لابسين والو. المهم نوريكم انا شنو جبت. جبت كسيوه باش ملي نكون خارجه ما نردش عليا هادو. جبت شامبوان ديالي ديال بياضي وديميلور، حيت اخر مرة مشينا ل Global Center كانوا حاطين غير خيل ديال التدواج، ما حاطينش الشامبوان وديميلور. فانا ديك خيل حيت مكتوب بالشينويه ما عرفتوش، صحابي ضد الشعر، حيت كاين جوج، فهمتوا؟ قلت صافي يكون واحد اللحم وواحد ضد الشعر بحال اللي كيحطوا في لوطيلات. صافي مشيت عملت واحد الشعري ما كنقدرش حتى ندوز يدي فيه، عرفتو تغيرت. قلت المرة اللي ما جاية ان شاء الله اذا مشيت للسبا، حمام، مسبح ولا اي حاجه، غادي ندي معايا شامبوان ديالي ما يفارقنيش باش ما يوقعليش نفس ال défaut. so جبتهم معايا. 谢谢. كتحقق فاش كنصور. قبيلة شافتني غير شاده قالت لي. جبت البوركيني ديالي باش نلبسو. صافي نقطع التصوير. بغيتو تحطوا السيكان ديالك، هذا الرقم هذا ها هو. هاي، bye bye. صافي، دابا ما كيتحلش. صافي، شوفوا، عطاتنا فوطه ياكو وطلعنا الطبقة السادسة باش نمشيو. ما عرفاش الا هي، المهم بقينا نطلعوا الطبقة السادسه. طلعنا حيت قالت لنا هاد الحوايج هادو اللي لابسين ما تقدروش تدخلوا تعوموا بهم لتحت، خصكم تحيدوهم. design عاملينه بالخشب واعر ما يمكنش. هاي ها واحد القزمه جات تطلع عليكم. المهم شوفوا شوفوا ال design حمقني، وبعدين مراية فنيونه. حنا مجا هاي كتعيط، صافي سمعتها. الى الفوقي يمكن التصوير لتحت كاين بحال كتحيد حوايجك كاملين، صافي كتحمحم. يو المراية تفنين، مراية تفنين. شنو عاملين لهم ال design فنيون. هاي تاني عاوتاني مزيون. ندخلو لداخل، بسم الله. هنا يمكن نستخدموا التليفون، يمكن لي نصور لكم. او الشتا واعر. شوف عاوتاني هنايا ال design واعر واعر فخم. هاي قلت لكم، هاي في المرايات كاملين. هاي كوثر، شو الضبابه اللي خارجه منها؟ باين فيه سخون. ولي ولي، شوفوا داخل الضبابه. كوثر، كون غير جبنا كيس وحق الله. oh my God. سخون. ما يبانش شكون حداك اصلا. ولي سخون سخون بزاف بزاف بزاف. ولي ولي ولي، خصو كيس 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 كيس. قررنا نخرجوا برا، وقيلا غنمشيو لهداك اللي تمايا. اللي داخل كاملين مزيان. حنايا اخترنا نخرجوا برا حيت الشتا كطيح. شوفوا لي الجو، يمكن شي حبيت بردي بزاف. هيا كاينين عاوتاني وحدين، شوفوا لي، بغيتي نطلع نصور لكم. ياي، هادو عرفتهم، كيكون الارض سخونة بزاف، كتكون حاجره سخونة بزاف. ياي، هاد الحجرة هادي عرفتي مزيانه للعوم. خصنا صابون بدي مكي. ما عرفتش بين معاك ولا لا. كنحس راسي بديت كنشيخ. كتشيخي؟ كلشي يخلع. اما الاخرى انا ناري امبوسيبل. اخرى صافي خصنا كيس، ولا حتى خصنا كيس. كون غير جبناه معانا كنا نخسرو والو. كيجيبو معاهم الدراري، كيجيو يحمروا. لا، كون غير جبناه وحكينا وفركنا ناضيه. شوف شحال كدار وشي نقية غزاله. انا لا عرفتكم عاملين واحد السخونيه هنايا والماء سخونين وكلشي سخون صافي. خصني نجيب دالي من هنايا. دالي رجع فيه واحد اللون ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. العين كان بيض رجع، لا مستحيل تخيل لانه كان بيض في واحد الوقت. عرفتي كيفاش رجع؟ غنمشي للمغرب ان شاء الله نديه ولا كيهز. غنمشي للمغرب نديه الحمام ونفركم فركم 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 مزيان. Hi baby. Hi baby. How are you? I'm fine. كاين شي اخبار؟ شي بركي؟ 没有。 没有，为什么没有？因为没有。因为没有。好了，我们بعد. الصهد جاني الصهد. انا جبت الحرام نمشيو شوف نبردو. واش كتصقع عينك بالعرق ثاني. نمشيو نعومو. بارد. يلا. من سخون لبارد ومن بارد للسخون. يلا نمشيو من الدار، الناس كيجيو يقولوا لك حنا نمشيو مراضين. يلا زيد. نجرب هاد الماء هذا، هادو باردين وقيله ما نبقاش نبان لكم الصباط بابا. اوه باردين هادو، هادو باردين. واو واو، هادي بلاصة واعرة للعومه. ياي انا نوم هنايا. واعرين. هاي هاي فتاة، تعرف راسي كيف بحال كندير بوينو دابا؟ كانت اللي عطا الله اختي. واش نجمعو؟ عرفتو واعرين واعرين الماء، كتسمعوا الرعاد تبارك الله. ما عرفتش كيفاش كنبان لكم دابا ولكن ماشي مشكل. لا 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 لا، طاحت لي الحالات. عرفتو حاطه التليفون في واحد البلاصة يشوفني شي واحد دابا كنضحك ولا كنهضر بوحدي ما يتحلوش على بال كاين التليفون. هاي لا لا، عرفتي قريبا ديك القاعد وقعت قريبه ليلو. يا ربي يا ربي يا ربي. هاي يا ربي الماء واعرين. غير هي شتا وقفت مصاب تزيد، ماشي وقفت قلالت مصاب تجي ديك مجهده حيت عامله واحد البايت اصلا. هي كلشي. حاجة يلا جاية. هذا الماء يدخلك للباط، ادخلك الماء للباط. ويت لا ما نتحركش وحدك. قالت لي مسكين انا غنقدر نتعلم العومان. اوه هاي مثلي فولورز، مرحبا بكم معنا انا والسمكه ديالي. هاي يا زين ما عطينيش النمرة. هذاك يا عمنا ناري واحد كنت في الجوع. نديرها انا. عرفتينا وقفه في غرقه. لا، لازم نقل ونشرب الماء. العيلة الزهر واعرين واعرين. غادي الحال. واعرين. اجي نعلمك. بلاتي نحط داكشي بلاصه. هنا هنا، تعرف من راسك، خذ اخرج، سهلة سهله. لا هيدا، يلا سير سير. شربت الماء. سعداتها، اي واحد يعرف يعوم سعداتها. كنتشحط انا، ماشي كنعوم، كنتشحط. ناري حرقني الماء. ساليت من تمايا ودابا دخلت من هنايا. شوفوا كاينين كل واحد شحال، هذيك 44 درجه، هذه 47 درجه، كل واحد والدرجة ديالو. صافي نتوما كتختاروا زعما فين تجلسوا. ما عرفتش كنختار، نجرب واحد. فين هو 49؟ هذا وقيل، هذا نجرب. خصني يكونوا سخونين حيت دابا عاد كنت في بارد. واو سخونين، يا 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 يا، هادو سخونين. اوي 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 اوي، صافي عقلي داكشي. شنو الو الو، شنو نقول لكم؟ ندمت علاش ما جبتش الكيسون. حق الله باقي ما دخلناش للصاونا نداخل، باقيين دابا غير كنتملحوا. وجاني كرهت كي جبت ديك الخبزة الحارة اللي طيبت كوثر معاها ازابيل بنينه. والله الا ندمت علاش ما جبتهمش. حتى غادي يتفتح بوفي، ولكن نتوما عارفين ما كلات شنو، انا ما كناكلاش داكشي. لا كمان كما كيراه خيو. عرفت شحال انا تما دابا؟ وقيلا شي ساعة باش جينا، كنحس راسي ترخيت. بلاتي بلاتي، عرفتي شنو تفكرت؟ بلاتي نقول شنو تفكرت. بلاتي الدراري، اذا بغيتي تكون الحياة ديالك الرفاهيه، حياة لوكس، حياة اللي شي حاجه، حياة بغات هيدا ولكن حنايا كنعيشوها هيدا، دخل معنا في groupe ديال تيليجرام. يجيزكم. بنات صافي هودنا بحالنا. عرفتي ودني هادي تشد تخلي فيها الماء. هودنا بحالنا، كلشي هود الفوق، ما بقى حتى شي واحد. كنت انا اخر وحده. نبقى نهود نبدل عليا لانه شو سميتها، خصنا نمشيو نشوفو شعرنا. بوفي غادي تطلق في 6 ودابا تقريبا 5:30. نمشي نشف، نلبس بيجامه باش نمشي ناكل حيت صافي جاني الجوع. كوثر مسكينه ما قدرتش تسناني، قالت لي سبيتو عليك انيسي، انا راه غادي نهود في حالي كيموت بالجوع. صافي هي هودت ودابا انا غنمشي نلحق عليها. كتبغي تدخل في الماء سخون كتجيك موت الحرارة، كتدخل الماء بارد كيجيك البرد. حالو احوال. صافي وتبدلت عليا، ديت هاد البيجامه هادي كتجي والشورت ديالها. ودابا غادي ندي معايا ال charge ديالي باش نشارجي التليفون شديتو وناكلو. انا شوف شعري شويه. شوفوا جينا الطبقة الرابعه، فيها الماكله. كيف ما كتوصل هنا كتلقى هاد البلاصة هادي عاملين الالعاب العوج تيتيو، تجلسوا تاكلوا على خاطركم بلا ما يشكموكم. حطوهم وهما محضيين تيبداو. عرفت حيت اخر جالسة كتسنى، نبقاو هنايا في couloir نتسنى ولا نطلعوا الفوقي ولا نمشيو شي بلاصة اخرى نتسناو حتى 6 واقفة عاد كنقدروا. يا شحال فنيونه cute، الله يحفظها. حتى 6 واقفة عاد كتحل بلاصة الماكله. هما عاملين هاد ال feature هنايا يحيدوها داخل، كاين بلاصة الماكلة وكاين بوفي. بداو كيهاودوا الناس، صافي كلشي بدا كيجي الجوع. دابا 6 عندهم الوقيته ديال العشاء في الشينوا، ماشي غير الشينوا، الشينوا كوريا كيتعشاو بكري. ها بلاصة العشاء، ندخل نلعب وقيل لما توجد ماكله. بحال والله تندخل نلعب. تعالي نلعبوا. انا ولد الزليقه. ايوا ما كاينش دليل نلعب انا حق ولدي. واحد جوج، واعرة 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 واعرة. خفت، ما عرفتش اش خفت. Normalement بنات كان خصنا نجيو ناخذو مور ما نكملو الماكلة ماشي دابا، ولكن واخا يلا. ياي بيض. وحال، او يدي وحال، كوثر يدي وحال، كوثر يدي وحال. يدي كيحرق شويه. خرجي يدي زعما غتتغدى. يلا يدك تقطع. قدرت تجبدي واحد يا رقيق.吃饭吃饭，你不想吃？你不想吃？啊，好，好了好了。نعطيو هذيك السلسله اللي في يدنا هادي. ها هو الطبسي ديالي، نحط charge هنايا. ويلي ويلي خنزير شلاضه. بلاتي خالتي بلاتي، كتاكلوا بالزربه نتوما، خصني نتسابق. وعطيوني الساعه نقلب على الحوت. هذا قديد ديال خنزير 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 الحوت مبدله. اولي شنو هذا؟ هادي الحوت هادي كنعرفها. شنو هو؟ ما معلومش. كيلعب في الماكله، كيطيروا في الماكله. ما ماشي على شعري. انا وكوثر اش كنختاروا؟ المهم هذا كوثر، هذا كوثر، هذا كوثر، هذا ديالي. ديت هذا الحوت هادي والحوت والدبنجال، هادو كاملين بهم ما فيهم لا خنزير لا حتى شي حاجه. دابا غادي نمشي ندي فريت، لقيتهم حاطين فريت تمايا. هنايا كاين هاد الشوفان، هذا مزيون ولكن فيه الخنزير. شفتوا هادي شكيت فيها الخنزير حتى هي ما اديتهاش. وحتى هذا هو ديك الدبنجال اللي ديت، حتى باقي كان فيه دجاج ولا قلينه ولا يعني ضروري فيه شي لحم ولا شي حاجه تفاديتهم. هنايا كاين بطاطا حلوه. اوكي هاد العجينات هادو من داخل يكونوا معمرين و100% حرام. اي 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 محبوبتي كبار. قفريت عنده قواش بنين، عاد نشوف واش ندي ولا لا. بنينه. شوف كتشوف ديالهم كيفاش عامل، حصاصه صغيره. ما كرهتش كون جبت ديالي بنين. اللي كتعطيكم كامبا ولا كتعطيكم اللحم شويه. انا ديت كامبا حيت اللحم حرام. زوينه البيض والزيت. شنو كانوا يخسروا؟ عندنا شويه د الملحه كرا. شي واحد دا ليساج ديالي حطيته داه لي، مشات دورت الكاميرا وشافت وجهها سي سيني ما لقيتوش، وبقيت كنقلب عليه تمايا. قلنا لها راه هي الكاميرا، راه هي فين هي الكاميرا؟ قلت لها راه هي الكاميرا كتصور، رد الكاميرا. قالت لي كون هانيه. مشات ردت الكاميرا غير في التليفون، جات عرفتي مغنزره، بدات كتقلب طابله بطابله، وصلت لعندهم. مشات لعندهم قاصداهم نيشان. ها ماشي كيبقات مضغوطه، مشات لعندها نيشان صافي، وهي تجبد لي ال charge ديالي جابته لي صافي. سالينا ماكله، خرجنا فحالنا. حطيت ال charge في تمايا بحال اللي وريتكم. ايوا صافي، ملي رجعت باش نوصل ال charge ما لقيتوش. ديك الساعه مشاو دور الكاميرا، لقاو واحد المراه داتو، وهاديك اللي داتو ماشي داتو بغات تسرق ولا شي حاجه، مراه كبيره. نتوما عارفين النساء كبار كيكونوا ماشيين هما كيجمعوا اللي كاين واللي ما كاينش كيجمعوا. تعيش عايشه. جينا دابا الطبقه الثالثه. هنا كاين فيه تجلس ترتاح ترولاكسا. كاين هنايا اتاي الماء وعندك شي بارده بحال هكذا فلانات ديالهم، فهمتوا معنا فلان. كاين بلاصه ديال ال dessert نوريكم. هنايا كيعدلوا فروطه. banane عندهم بنين، banane ماشي fake. الناس الشينوا هما اللي يفهموني. هنايا banane فاش كان المذاق ديالو خايب، الحق هذا بنين بحال المغرب. شوفوا موت النعاس فيا. بلاتي نكمل الماكله وندخلكم الصاله اللي كينعسوا فيها. كوثر هادو ما براهش الشينوا، فاش كيعملوا خصك تحضيهم. نقول لك حنا في المغرب كناكلو بيدنا، بارك من البروتوكول. بسم الله. بنينه حلوه. بقيت حدانا en face لنا واحد جوج ديال الدراري مراهقه، كاين ديك وقيلا يلاه 19. مهم كيحاولوا يعملوا دوين كيكميو. بغيت ندور الكاميرا نوريكم واش مين وكذا، بحال يلا شبروا الحرية ديالهم، فهمت؟ حيت باقي ملهفين ديك الشيء. هاد البيت هذا هو اللي ديال النعاس. هانتوما كيفاش عامل، سكات، الناس ناعسين. يمكننا نباتو هنايا اليوم اذا بغينا. كنت قالت لي نباتو، قلت لها لا، الا نمشيو فحالنا. شوفوا ناعسين صافي عياو. شوفوا هنايا هادشي شحال مزيون، cute. ديكم مخده بطانيه، عرفتي كتدخل هنايا صافي automatiquement كتحس بالنعاس والراحة هنايا. دابا باقي كنفكروا واش نباتو ولا ما نباتوش، باقي كنفكروا. هاي دابا 10 الليل، حنايا رجعنا باش نعومو. بدلنا ولبسنا، ارتاحينا، كلشي وهذاك، وطلعنا باش نبداو العومان. شوفي الاضاءة فينا، ياي حبيت حبيت. المهم وجهي ما عامله شي مكياج، عرقانه مسامحه. راه هنايا سخون، واصله 48 هنايا، شفتوها هنايا 48. شتيتو غادي نخرجوا من البارد، الاجواء فنه والناس حتى كلاو وشبعوا وارتاحوا، صافي هما يطلعوا. دابا الدنيا عامرة هنايا، كلشي كيعوم، اصلا حتى حنا طلعنا نعوموا. الله غزال، اقسم بالله ندمت على حاجة وحده، هي صابو بلدي وكيس كوغي جبتهم، ندمت عليهم بزاف، حيت ما يمكنش الا حميشه خاص دابا خاصها تفرك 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 وتشوف لك سباكيتي على حقه وطريقه. ايوا ولكن ماشي مشكل، المرة اللي ما جاي ان شاء الله ماشي مشكل. اليوم نستمتعوا، المرة اللي ما جاي نجيبوا الحكام نحطوه بالزربه علينا. داخل ممنوع التصوير، ولكن دابا 3 الصباح والدنيا خاويه. داخل كاين مسبح ديال النساء، كيدخلوا بلا حوايج بلا حتى شي حاجه، ممنوع تكون لابسه واخا غير ملابس داخليه، ممنوع. كيعوموا، من بعد كاين هنايا الطواليتات كيدخلوا يدوشوا. هنا كاين الحوايج اذا بغيتي تشريهم ب 80 يوان، والبيجامات بحال اللي انا لابسه هادو gratuits، كتلبسهم كتكمل بيهم وكتردهم لهم. انا باقا ما شفتي شعري. انا اخر وحده بقيت تما يخرج، خرجوا من مورايا صافي مدقدقه. عرفتي عملنا واحد التحميمه مغربية 5 5. عييت كنحاول انني نصور لكم، وصلت عييت كنحاول انني نصور لكم ما قدرتش. دابا غادي ندخل بلاصة ديال النعاس، ما نقدرش نصور، لا ما نقدرش نهضر. هو هذاك غندخل ولكن ما نهضرش.